ازيكم يا اصدقاء؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. النهارده ميعادنا مع منهوة ممتعه جديده. بس في البدايه مش تنسى تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. حابب اشكر كل الناس اللي بتدعمني وتعلق ليا في الفيديوهات. النهارده عندنا المنهوة الجديده بتبدا بقدام عمود ضخم جدا، واقف مجموعه من المغامرين، وفوق العمود ده في شخص غامض واقف لوحده، شكله مخيف جدا، والهاله اللي حوالين منه تحس انها طاقه خارقه مش مجرد هاله طبيعيه. وفي شاب عنده أنياب وعينيه حمراء وبتنور نور غريب، واقف تحت العمود وبيقول: المعركة خلاص خلصت أخيرا. كان متوتر جدا وبيعض على أسنانه من كتر الغيظ، واضح جدا إنه مستعد يعمل أي حاجة كبيرة. وبيمد إيده وفجأة بتبدأ طاقة لونها ذهبي إنها تتجمع حوالين طرف صباعه، وكانت عبارة عن طاقة قوية جدا. وفجأة بيطلع من إيده شعاع ضخم جدا من الطاقة، وراح في اتجاه الراجل اللي فوق العمود. بس الراجل ده ما استناش، وبسرعة عمل درع سحري قدامه علشان يقدر يصد الهجوم. ولكن اللي حصل بعد كده كان عبارة عن شيء جنوني. الهجمتين خبطوا في بعض وانفجرت طاقة نورية قوية جدا، نورت المكان كله بشكل مرعب. والحاكم اللي هو صاحب المكان غرق وسط الانفجار، والدرع السحري بتاعه ما استحملش الانفجار، وبدأت ملامح وشه تتغير، وكان باين على عينيه الصدمة، وجسمه بدأ يختفي وسط الانفجار. القوة كانت كبيرة جدا لدرجة انها خبطت الشاب اللي ضرب الهجوم، وكمان صحابه اللي معاه وقعتهم بعيد عن الأرض. وبعدها ظهر على الشاشة رسالة من اللعبة: تم انتهاء المتاهة على أصعب مستوى. وفي لحظة المشهد كله بيتغير. كان في شاب قاعد في أوضته قدام جهاز الكمبيوتر بتاعه بيعمل عملية استرخاء، وهو بيقول: أخيرا أخيرا خلصت اللعبة. المستوى العالي ده كان صعب عليا جدا. وفضل يتكلم مع نفسه وقال إن اختيار شخصية الساحر كان اختيار ذكي جدا. وفجأة الشاشة بتاعته اتملت تنبيهات كلها بتقول إن فتح إنجازات جديدة ومستويات أصعب كمان. وكان الشاب ده ناوي يعمل فيديو يشرح فيه هو عدى إزاي، بس لقى رسالة ظهرت فجأة وبتسأله: تحب تجرب المستويات النهائية؟ مستوى المطور. الشاب اتفاجئ وقال لنفسه: ليه لأ؟ وداس موافق. وبعدها الشاشة رجعت من تاني، بس المرة دي مكتوب فيها المستوى المطور، وظهر ليه سلاح جديد اسمه ساعة الزمن، وده ما شافوش قبل كده. واختار الساحر التاني وقرر انه يحط كل النقط بتاعته في الذكاء، وضغط على زرار ابدأ اللعبة الآن. لكن اللي حصل بعد كده ما كانش شيء طبيعي. نور أزرق قوي جدا خرج من الشاشة لدرجة ان الشاب اتفزع ووقع على الأرض. الضوء ده كان خارج من شباك شقته ونور الشارع كله في لحظة. وبعدين فتح عينه لقى نفسه موجود في مكان غريب وسط صوت بينده عليه. وفجأة جه راجل ماسكه من هدومه وبيقول له بغضب: اصحى اصحى يا مجرم، فوق. الشاب مش كان فاهم ايه اللي بيحصل له، ويبص حواليه ويقول لنفسه: هو معقول اللي انا فيه ده دلوقتي عباره عن حلم؟ وقرص نفسه وحس بألم حقيقي، يعني مش مجرد حلم. والراجل بدأ يزعق فيه اكتر وقال له انه بيتصرف كأنه بيهزر في موقف خطير، وزقه ووقعه على الارض. وسمعه بيقول: كويس كويس انك اتهبلت في اخر مراحل في حياتك، لانك هتموت دلوقتي قريب. وبعدها الراجل مشي وسابه، والشاب كان قاعد في مكانه تايه مش عارف يعمل ايه. كل حاجه حوالين منه واضحه بشكل غريب، الألم حقيقي والصوت كان حقيقي. وبص قدامه لقى بوابة ضخمة بتلمع بطاقة غريبة، وسمع صوت واحد كبير في السن بيقول: كلكم خدتم عصا سحرية، انتم هنا بسبب الجرائم اللي عملتوها، والمتاهة دي فرصتكم الوحيدة لتغيير مصيركم. اللي ينجو هياخد حريته، والفلوس اللي هيجمعها يقدر يشتري بيها حريته أو يدخل أكاديمية السحر. وهنا الشاب البطل بيكون مصدوم. كل اللي بيتقال ده هو نفس اللي كان في اللعبة اللي كان بيلعبها، وسأل نفسه: هو انا دخلت جوه اللعبه؟ وقبل ما يلحق يستوعب في صوت عالي قال له: كل المجموعات تبدا تتحرك حالا للداخل. السجناء اللي حواليه بداوا يتحركوا كلهم تعبانين ومكسورين. هو كمان قام واتحرك وهو بيعض على اسنانه من الغيظ، وبيقول لنفسه: الجسم ده هو نفس الشخصيه اللي انا عملتها قبل كده، ولو ده فعلا نفس عالم اللعبه يبقى اللي جاي مش سهل خالص. واول حاجه خطرت على باله كانت انه لازم يعرف قدرات الناس اللي دخلوا معاه المتاهه، ولف بسرعه ناحية زملائه الجداد. لكن للأسف الوضع كان فوضوي جدا. الناس حواليه بدأوا ينهاروا من الخوف. واحد منهم كان شكله هزيل وعينيه غريبة صرخ فجأة وقال إنه جاله نبوءة من الحاكمة. وشه اتلون بلون غريب وتحول لابتسامة مجنونة بعدها، وكان بيضحك ضحكة هستيرية ويصرخ بصوت عالي ويقول: كلنا هنموت، كلنا خلاص انتهينا. الشاب بصله ومش كان مصدق اللي بيحصل ليه، والناس حرفيا فقدت أعصابها من الخوف، واليأس كان مسيطر على المكان كله. وهنا الشاب بيحاول يصرخ فيهم ويقول لهم بهدوء وهو ذات نفسه متوتر: الهدوء يا جماعة،
أرجوكم الهدوء، لو اتصرفنا بعقل ممكن نلاقي مخرج من اللي احنا فيه عشان نقدر إن احنا نعيش ونكمل حياتنا. بس محدش سمع له، وفي شخص تاني ضخم البنية صرخ فجأة وجري ناحية بوابة الدخول، شكله فقد السيطرة على نفسه تماما. والشاب البطل بتاعنا كان غضبان جدا، مش مصدق انهم بيفقدوا تركيزهم كده في وقت زي ده، هم محتاجين فيهم ان هم يركزوا. بس فجأة عينه وسعت وحس بإحساس مرعب في قلبه، كان في حاجة غلط، حاجة جاية من ناحية الظلام. وبالفعل قبل ما الراجل الضخم يوصل لبوابة المتاهة، انطلق رمح طويل من مكان مظلم واخترق ظهره مباشرة، ووقع على الأرض في لحظة واحدة. الكل اتجمد في مكانه من الخوف، ومن الظل ظهر مخلوق قصير شكله كان قبيح جدا، عينيه بتنور بشكل شرير، وعلى وشه ابتسامة شيطانية. كان عبارة عن عفريت من الجوبلin. الراجل الهزيل اللي اتكلم عن النبوءة بدأ يضحك بجنون وقال: شايفين؟ النبوءة بتاعتي طلعت صح، أنا ما كدبتش عليكم. بس فرحته ما كملتش للآخر، لأنه قبل ما يكمل جملته رمح تاني جاله فجأة واخترقه هو كمان، وبدأ يصرخ بعدها وهو بيموت صرخة مرعبة. وطلع من الظلام عدد كبير من عفاريت الجوبلin، كلهم بيتحركوا بسرعة بأسنان حادة، وشوشهم كانت كلها مليانة شر. والمكان بعدها اتحول لجحيم، والناجين اللي فاضلين اتخضوا وجريوا بسرعة لجوه المتاهة. أصوات صراخهم كانت بتدوي في كل مكان في الممرات اللي بيجروا فيها. والشاب كان مذهول، قلبه بينبض بسرعة وعقله مش قادر يستوعب اللي بيحصل. الوضع كان مرعب جدا، الناس بتموت قدامه وملهمش أي فرصة إنهم حتى ياخدوا فرصة للقتال. والبطل بتاعنا هو اللي اتبقى مع بنت وحيدة من الألف، قدروا إن هم يجروا بكل قوتهم، بيحاولوا يهربوا من الجوبلينز اللي بتجري وراهم بكل قوة. وكان بيبص وراه وهو مش مصدق إن النهاية ممكن تيجي ليهم بسرعة كده، ده لسه داخل العالم ده من شوية ولسه ما عملش أي حاجة. وفجأة واحد من عفاريت الجوبلin بيقرب منه جدا، ورفع فاس شكله غريب، شكله من نوع الفاس البدائي، وضربه في اتجاه راسه مباشرة. في اللحظة دي الشاب اتجمد في مكانه، كان عارف جواه إنه خلاص لحظة الموت قربت. لكن فجأة رسالة ظهرت قدامه بتقول له: تم تفعيل قدرة ساعة الزمن تلقائيا. وشعار رملي ظهر في عينيه، وجنبه كان فيه تروس معدنية صغيرة، كأن الزمن توقف عند اللحظة دي، وكل حاجة حوالين الشاب اتحجرت في مكانها، حتى الزمن اتوقف في مكانه فعلا. ورسالة تانية ظهرت بتقول له إن دورك الآن، إن عندك 60 ثانية تقدر تغير فيها أي شيء. وبص حواليه مش مصدق إن عفاريت الجوبلin اللي كان هيضربه متجمد في الهوا، والفاس لسه ما لمس راسه، حتى الزمن نفسه اتوقف. وبص على البنت اللي كانت موجودة من الألف معاه، كانت كمان متجمدة، صرخاتها لسه طالعة من بقها بس ما بتتحركش. وفهم وقتها البطل إن دي قدرته الحقيقية، وهي ساعة الزمن. والعد بدأ إن هو يعد تنازلي، ومعاه دقيقة واحدة عشان يقدر إنه يخطط للحركة القادمة. وأول فكرة جات له إنه يتحرك بسرعة ويستخدم العصاية السحرية علشان يصد ضربة العفريت من الجوبلin. وفعلا لما فكر يتحرك ظهرت رسالة جديدة إنه تم استهلاك نقطة حركة. وهنا البطل بتاعنا بيتصدم وبيقول: بس كده ده لسه ما عملتش حاجة فعلية، حركة واحدة بس كلفتني نقطة، يعني مش هعرف إن أنا أتفادى الضربات ولا دافع عن نفسي بشكل كافي، حتى لو بحركة هتكلفني نقطة، معقول؟ وهنا البطل بيتنهد وهو غضبان، بس في اللحظة دي قال لنفسه: أنا إزاي بتنهد كده؟ مش المفروض إن كل حاجة متوقفة وأنا ذات نفسي متجمد؟ وهنا البطل بدأ يلاحظ إن في حاجة ذكية جدا، الكلام ما بياخدش عليه نقطة، يعني يقدر يستخدم صوته من غير ما يخسر أي نقطة حركة. وهنا بدأ يفكر ويقول: يعني معنى كده إن الكلام هنا مش محسوب، وفي الحالة دي أنا ممكن أستخدم تعويذات سحرية. وقرر إنه يجرب، وجهز نفسه فعلا، وفتح بقه علشان يقول كلمة تعويذة كرة النار. وساعتها أدرك حاجة تانية، لو الكلام بيتعامل كأنه أمر صوتي داخل اللعبة يبقى في أمل. واختبر نظريته ووجه العصاية ناحية عفريت الجولم اللي كان بيهاجمه من شوية، لكنه بمجرد ما حرك إيده ظهرت رسالة جديدة بتقول له إن تم استهلاك نقطة أخرى، يعني أي حركة جسدية بتسحب منه نقطة. وقال لنفسه: أنا لازم أركز دلوقتي، الوقت بيجري مني. والعداد بدأ يعد تنازليا، والعالم لسه متجمد حواليا، وعقله كان شغال بأقصى سرعة. كان لسه شايف رمز الساعة فوق بيقول له إن دوره هينتهي خلال لحظات. فجأة ظهرت رسالة حمراء بتقول له: تم استهلاك كل نقاط الحركة، الوقت بيخلص ومفيش حاجة هيقدر يعملها بحركاته، وما عادش فاضل له غير اختيار واحد بس، وهو استخدام صوته. وهنا بيفتح بقه وبيصرخ بالكلمة السحرية: كرة النار، كرة النار. ودي كانت عبارة عن تعويذة عنده. وبدأ العد التنازلي يوصل لرقم واحد، وهنا بينتهي دوره رسميا،
وبمجرد ما صرخ بكلمة التعويذة ظهرت رسالة على الشاشة بتقول إن قدراته الخاصة دخلت في وقت تهدئة مدتها 60 ثانية. وفي نفس اللحظة طرف العصاية السحرية بتاعته اشتعل، وفعلا ظهرت كرة نار دوارة زي ما كان ناوي. الزمن كان بيرجع تاني للخلف، ومن غير أي تردد رمى كرة النار بكل قوة ناحية عفريت اللي قدامه. والكرة ساعتها انطلقت بسرعة مجنونة في الممر الضيق، وانفجرت بقوة، وتحول المكان لعبارة عن جحيم من اللهب. وعفاريت الجولم اتفحمت في لحظة، وبعدها بدأ الهدوء يرجع مرة تانية. مفيش غير رماد خفيف هو اللي طاير في الهواء من مطرح الانفجار، وبيعلم المكان اللي كانت واقفة فيه الوحوش. أما البنت اللي كانت من إلف كانت واقفة معاه بتبصله، وعينيها مليانة دموع وخايفة من الصدمة من المطرح اللي شافته، وما قدرتش حتى إنها تنطق بكلمة، كانت واقفة مصدومة. أما البطل كان واقف هو كمان بيحاول يلقط أنفاسه، وقلبه بيدق بسرعة، مش مصدق، ووشه كله توتر، وبيسأل نفسه أنا إيه اللي جابني هنا؟ أنا ليه بالذات جيت اللعبة دي؟ وبص ناحية جسد واحد من اللي ماتوا وفكر وقال كان ممكن أكون مكانه، وكان ممكن أكون ميت دلوقتي في لحظة. لكن بدل ما يستسلم البطل عقله بدأ يشتغل أكتر، وقال لنفسه لو العالم ده شغال بقوانين اللعبة يبقى أنا ليا ميزة كبيرة، أنا فاهم التقنية كويس وأنا ساحر متمكن. وبدأ يخطط للطريق اللي قدامه، وهو عارف إن المتاهة دي ضخمة جدا والخروج منها ممكن ياخد وقت طويل قوي. وبعدها بهدوء راح ناحية جثة زميله اللي واقع على الأرض، والبنت من الألف واقفة بتبص عليه بس ما قدرتش تقول أي حاجة. ركع على ركبته البطل وبدأ يفتش في الجثة، وهو بيقول لنفسه أنا مش مجرم ولا قاسي القلب، لكني عارف إن البقاء محتاج هنا الموارد كتير، وأي حاجة ممكن تساعدني. وهدفي دلوقتي هو هدف بسيط جدا، هو إني أجمع أدوات وألاقي فريق أقدر أثق فيه. وبيبص بعدها للبنت اللي كانت واقفة، وملامحها بدأت عليها القلق والعصبية، وسألها أنت عصاتك السحرية ديت فيها تعويذة؟ وبتتفاجئ وبتتصدم وتقول له صاعقة كهربية، بس بصراحة أنا عمري ما استخدمت العصاية دي قبل كده. كان باين عليها الخوف وعينيها لسه فيها دموع كتير. أما البطل بتاعنا بيتنهد وبيحاول ما يظهرش أي إحباط ولا توتر من ناحيته، وقال لنفسه على الأقل معاها تعويذة أحسن ما يكونش معاها ولا حاجة وممكن تدافع بيها عن نفسها. وبدأ يتكلم معاها بهدوء ويقول لها استخدميها أول ما تلاقي أي وحش بيقرب منك، ما تتردديش، دافع عن نفسك، حتى لو ما اتدربتيش إنك تضربي بيها قبل كده لازم تجربي وتدافع عن نفسك، مفهوم؟ والبنت اللي من الألف كانت خايفة جدا وهزت راسها ليه بالموافقة. وبعد ما خطتهم المبدئية اتحددت بيبص لها ويقول لها لازم نلاقي بوابة الخروج من المتاهة في أقرب وقت ممكن، سامعيني؟ هو كان حاطط هدفه في دماغه دلوقتي إنه يعيش مهما كان التمن. وقبل البطل ما يتحرك بيسمع صوت البنت من الألف بتنادي عليه وتقول له استنى استنى خدني معاك، ما تسيبنيش أرجوك. وهو ما ردش بس كمل في طريقه، خطواته كانت ثابتة وعينيه مليانة عزيمة. هو خلاص قرر إنه مش هيموت هنا في المكان ده. وبعدها بنروح لمشهد تاني ورانا يوم بداية الكارثة، اليوم اللي اتفتحت فيه بوابات المتاهة في عالم البشر، والحجارة اتكسرت والبوابات ظهرت فجأة في العالم كله، والوحوش خرجت منها زي سيل جارف بالظبط. تنانين، كائنات ضخمة، وحوش مرعبة هجمت على كل مكان في الأرض. الناس ملحقتش تتصرف والمئات ماتوا، حتى المغامرين والسحرة الشجعان وقعوا واحد ورا التاني. وهو كان فاكر قصة اللعبة، العبيد بيتحدفوا جوه المتاهة ولو عاشوا بيتحولوا سحرة أقوياء. بس دلوقتي وهو جواها فاهم إن اللعبة دي مش زي ما كان فاكر، أي معلومة غلط ده ممكن تودي بحياته. أما البنت الإلف اللي كانت ماشية جنبه بصت له وقالت له بخجل شكرا إنك قبلت تمشي معايا، أنا اسمي أورل. وبهدوء رد عليها البطل وقال لها أنا كمان اسمي كي إم. وبعد ما عرفوا أسامي بعض فضلوا ماشيين سوا في الممر البارد المظلم واللي ما كانش فيه أي صوت نهائي. وأورل الإلف قالت له فجأة أنت ساكت جدا، كنت بتتكلم أكتر من كده وأنت على سفينة العبيد. كلامها كان مفاجئ ليه، وبدأ يسأل نفسه إزاي هي معقول كانت تعرف كي إم الأصلي؟ وقتها فهم حاجة مهمة، إن في ناس تعرف الشخصية دي ولازم يبقى حذر جدا علشان ما يبانش إنه غريب. أما البنت بدأت تحكي قصتها ليه وقالت له إنها كانت شغالة في مكان توصيل طلبات، لكن اكتشفت بعدين إنه مكان لبيع المواد الممنوعة، ولما الشرطة قبضت عليهم هي اتمسكت ظلم وما قدرتش تدفع الغرامة وتحولت بعدها لعبدة. أما كي إم كان بيسمعها بس عارف إنها بتتكلم من الخوف مش أكتر، وقاطع كلامها فجأة ويطلب منها إنها تسكت. والبنت اللي من الألف بالفعل بتتجمد في مكانها وبتتفزع من نبرته الحادة.
لكن فجأة قدرته اشتغلت مرة تانية تلقائي. رمز الساعة ظهر، والزمن وقف مرة تانية، وعداد أحمر ظهر قدامه. وبدأ هو يكز على لسانه من الغيظ، وقال لنفسه: في فخ، أنا دست على بلاطة مخفية. وبص تحت رجله، وفعلا لقى نفسه واقف على بلاطة مضغوطة داخل الأرض، وفهم إنه عبارة عن فخ. وقال لنفسه إن الفخاخ اللي بتكون موجودة في الأدوار الأولى عادة بتضرب سهام من الحيطان. وبدأ يبص حواليه بسرعة علشان يقدر يلاقي مصدر الخطر، وبدأ فعلا يفحص المكان كله بسرعة، وبالذات ناحية أورال عشان يتأكد إنها مش واقفة على أي فخ هي كمان. ولحسن حظها الأرض اللي تحتيها كانت سليمة، ما فيهاش أي فتحات ممكن تطلع منها سهام أو حتى نار. وبدأ يتنهب بارتياح، لكنه كان عارف إن الدور دلوقتي على نفسه، لازم يتأكد من ناحيته هو كمان، ويقول لنفسه إن ده هيضيع نقطة حركة كمان منه. بس ما قداموش أي حل تاني، لازم يبص حواليه. وبدأ يلف راسه بحذر، ونقطة كمان راحت عليه. وبص كويس، ولما اتأكد لقى ناحيته كمان مفيش فتحات. رفع عينيه لفوق وبص في السقف برضه، وقال مفيش أي خطر ظاهر. كده اتأكد إن الفخ في الأرض نفسها، وافتكر إن في 4 أنواع معروفة من الفخاخ الأرضية في اللعبة. الأول مسامير تطلع من الأرض وتطعن اللي واقف. أما التاني قنبلة مسامير، لو انفجرت هتأذي كل اللي حواليها بشكل واسع. أما التالت عبارة عن غاز شلل بيخليهم مش قادرين يتحركوا، وبيكون بعدها سهل على الوحوش إنهم يتخلصوا منهم. أما الرابع بتكون عبارة عن حفرة بتوقعهم لدور أعمق في المتاهة، ومن غير طريقة سهلة للرجوع نهائيا. وبما إن قدرته اشتغلت لوحدها، يبقى ده دليل إن فعلا في خطر حقيقي. وبعدها كي إم بيستبعد احتمال وجود الغاز لأنه مش هيأثر فجأة عليهم، بس لسه عنده 3 احتمالات تانية، وكلهم خطر أكتر من بعض. والعداد بدأ يعد بسرعة، الوقت بيخلص وهو لسه ما خدش أي قرار واضح. وبيقول لنفسه إن بمجرد رفع رجله دلوقتي ممكن يفعل الفخ، وده أسوأ سيناريو هو مش بيتمناه. وقرر يفضل دايس على البلاطة بدل ما يرفع رجله. وقبل ما العد يوصل للصفر في آخر ثانيتين، ضغط برجله بقوة على الأرض. نقطة تانية اتخصمت منه، وبسرعة بكل قوته مد رجليه التانية وضرب أورال بكل قوة وبعدها بعيد عنه عشان يقدر يبعدها عن المكان الخطر. والنظام باين على الشاشة إن دي كانت آخر نقطة حركة عنده. كده 4 نقاط من الحركة اتحرقوا كلهم، وظهر إشعار إن تم استهلاك كل النقاط، ودورك دلوقتي انتهى، والزمن هيعود تاني للتحرك. وفي اللحظة اللي رجع فيها الوقت يتحرك تاني، داس بكل قوته على البلاطة الخفية اللي كانت تحت أورال عشان يقدر ياخد مكانها، ودفعها بإيده في نفس الوقت، وخبطها بعيد عن الفخ وهي بتصرخ من الألم. والمفاجأة وهي بتقع بتقول له: أنت ليه بتزقني كده؟ وهو بيبص لها بحدة ويقول لها: كنت دايسة على فخ، النوع ده بينفجر أول ما ترفعي رجلك، فكان لازم إن أنا اللي أدوس عليه بدالك. والبنت اتوترت جدا وكان باين عليها الغضب، وقالت وهي بتحاول تهدي نفسها: أنا آسفة، طب نعمل إيه دلوقتي؟ وهنا كي إم بيرد على البنت الإلف أورال ويقول لها بسرعة: فاكرة البراميل الخشب اللي شفتيها في أول الممر؟ قالت له: أيوة فاكراها. قال لها: بسرعة حاولي إنك تروحي وتجيبي واحد هنا، محتاج أحط حاجة تقيلة مكان رجلي عشان أقدر أعطل الفخ ده. وأورال هزت راسها بالموافقة، وبسرعة طلعت تجري وقالت له: تمام، استناني وأنا راجعة حالا. وجريت على طول في الممر وهي بتتنفس بسرعة. أما كي إم كان عارف إن الفخ ده ممكن يتوقف لو حطيت عليه جسم تقيل، برميل خشب ممكن ينفع في الحالة دي. وحسبها في دماغه، قال إن الإلف أورال ممكن تاخد تقريبا حوالي 10 دقايق عشان تقدر ترجع لي هنا. بس عدى 10 دقايق، وبعدها 20 دقيقة، وعدى كمان نص ساعة، ولسه أورال ما رجعتش. وشه بدأ ملامحه تتغير، وبدأ يقول لنفسه وهو قلقان: عدى نص ساعة ولسه الإلف أورال ما رجعتش لحد دلوقتي. وهو واقف في مكانه كان غضبان جدا، رجله لسه على البلاطة لكن دماغه شغالة في كل الاتجاهات. وبدأ يشك ويقول: يا ترى هي وقعت في فخ تاني، ولا يا ترى قابلها وحوش وقضوا عليها؟ وهمس لنفسه بندم: أنا كان لازم أنا اللي أروح، أنا كنت أناني لما خليتها هي اللي تروح لوحدها. فجأة بيسمع صوت بينادي عليه من بعيد: كي إم، كي إم. ويبص على الصوت اللي بينادي على اسمه، ولقى إنها أورال راجعة وماسكة برميل خشب بتدفعه قدام منها بالعافية، لأنه برميل خشب ضخم وكانت بتنهج بقوة. وقالت: أسف على التأخير، كان تقيل عليا جدا. ويبتسم لها كي إم ويقول لها: أنت عملت شغل ممتاز، حطيه على البلاطة اللي أنا واقف عليها دلوقتي. وأورال بتتحرك بسرعة وتهز راسها بالموافقة، وبدأت تحرك البرميل ناحية مكان رجليه. وبعد ما حطته مكان رجليه، اتراجعوا هما الاتنين عشان يكونوا في مكان آمن. أما كي إم فبيطلع العصاية الخاصة بتاعته بالتحكم العقلي، وقرر إنه يستخدمها
علشان يكمل الخطة بتاعته، ورفع العصاية وعمل تعويذة واحدة، وبعدها البرميل بدأ يطير في الهواء. وفي لحظة كل شيء اتغير، الوزن بتاع البرميل اتشال من فوق البلاطة، وفجأة حصل صوت ضغطة في الأرض، وحصل انفجار ضخم هز المكان كله، ونار وشرار طاروا في كل الاتجاهات. أما الانفجار فكان قوي جدا، بس هما كانوا على بعد كافي. أما كي إم بدأ يبص لأورال ويقول لها الموضوع طلع بسيط زي ما توقعت، فخ مباشر. وهنا البنت كانت مرعوبة وخايفة جدا، وبتبص له وهي بتهز راسها إنها معاه في أي حاجة. وكي إم عدى من جنب الحفرة اللي سببها الانفجار، وبص قدامه وعينيه كانت مركزة، وقال لنفسه إن الوحوش والفخاخ هنا مش بتهزر، كل خطوة بقت محتاجة تركيز أكتر من الخطوة اللي قبلها. وفجأة ظهرت ليه نافذة النظام اللي بتأكد ليه وتقول له إن عندك 10 نقاط من القدرات الجديدة، وتقدر إنك تستخدمهم وتوزعهم كما تشاء. أما كي إم من غير أي تفكير فبيحط ال10 نقاط كلهم في الذكاء علشان يقدر يعزز قوته السحرية، وهو عارف إن قدرة ساعة الزمن بتديله ميزة ضخمة، بس مش عارف إذا كان يقدر يشغلها بإرادته ولا لأ. وقال لنفسه لو النظام زي اللعبة يبقى كل حاجة بتتحرك بتكلفني نقطة، فهل تعويذة النار بتكلفني نقطة برضه؟ وبعدها وهم ماشيين كان بيفكر يختبر الموضوع ده بنفسه. في اللحظة المناسبة ظهر 2 من عفاريت الجولم، خرجوا من الظلام، عينيهم كانت بتلمع ووشوشهم مليانة شر. أما كي إم بيقف يقول تمام ويبتسم ويقول هجرب على وحوش حقيقية. وقبل ما وحوش الجولم تهاجمه نظام الساعة اشتغل من نفسه، وظهر إشعار الوقت توقف، دورك انت لازم تبدأ. وهنا كي إم بيصرخ ويقول كرة النار، وهنا بتظهر التعويذة بتاع كرة النار فورا عند طرف العصاية بتاعته، واتخصم أول نقطة حركة، وظهر إشعار إن التعويذة هتدخل تهدئة لمدة 5 ثواني، وفهم إن كل مرة هيرمي فيها تعويذة كرة النار هتكلفه نقطة. وبسرعة جرب تعويذة تانية وصرخ من تاني وقال كرة النار، وظهرت كرة تانية فعلا، واتأكد إن الفرضية بتاعته سليمة ومظبوطة، كل تعويذة بتساوي نقطة حركة واحدة. ولما وقته خلص كان استخدم كل النقاط ال4، والزمن اتحرك مرة تانية من جديد، والكرتين بتوعت النار طاروا في الممر، وبدأت تحصل انفجارات شديدة في الممر دمرت كل عفاريت الجوبلين وحرقتهم في لحظة، حتى السهام اللي كانوا ناويين يضربوها وقعت منهم على الأرض بدون فايدة. وهو واقف بهدوء بيتنفس بكل عمق، وابتسامة صغيرة مرسومة على وشه، وقال لنفسه لو ده النظام كده أقدر أرمي 4 كرات نار في دور واحد فقط. وبصت له أورال بدهشة، وعينيها كانت مذهولة ومش قادرة تنطق، كانت مصدومة تماما، وقالت له انت عندك قدرات خارقة، بتقدر تستخدم السحر من غير ما تتكلم. وكيم ما بيردش عليها، بس أورال كان واضح عليها انها مبهورة ومندهشة جدا من اللي هو بيعمله. وبعدها بشوية بصت على الأرض، لكن ملامحها اتغيرت، وقالت بصوت حزين أنا ضعيفة جدا، مش قادر أستخدم السحر بشكل صحيح، وأنا حاسة نفسي إن أنا عبء عليك، أسفة، ما كنتش عايزة أكون سبب في أي مشكلة ليك. وفجأة أورال استدارت وبدأت تمشي بعيد في الممر اللي كان لسه متفحم من الانفجار. أما كيم فضل ساكت وعارف إنها فعلا ما قدمتش ليه أي حاجة مفيدة، لكن فجأة افتكر حاجة، هي إلف، والإلف مش لازم يكونوا سحرة بس، ممكن يكون عندهم مواهب تانية. وبينده ليها كي إم بسرعة أورال أورال ارجعي. ولسه أورال بتلتفت لكي قال لها مدى بصرك يوصل لحد فين؟ وسألها بصوت غريب تقدري إنك تنط لحد فين؟ والبنت أورال استغربت شوية من السؤال، بس فكرت في أيامها القديمة، أيام ما كانت عايشة في الغابة بتاعت الجنيات، وقالت له بعد تفكير أظن إن أقدر أوصل لحوالي 4 متر في القفزة الواحدة. وهو سمع الرقم وفهم فورا إن ده معناه إن الرشاقة عندها على الأقل 5 نقط أو أكتر. وابتسم وهو بيقرب منها، ورفع قوس صغير أخده من واحد من عفاريت الجوبلin واللي قضى عليه، وقال لها تحب تجربي القوس؟ شافت السلاح وعينيها بدأت تلمع بثقة خفيفة، وقالت له بابتسامة بسيطة أنا مرتاحة أكتر مع القوس، استخدمته زمان كتير. وهنا كي إم بدأ يهز راسه ويقول لها تمام، انت غطي عليا من ورايا، وانا هاخد العصايه السحريه بتاعتك استخدمها بدل ما تضيع. وهنا اورال بتوافق بكل حماس، وقالت هديك وقت عشان تقدر انك ترمي تعويذاتك، ووفر لك كمان غطاء كافي. وكيم دلوقتي بقى معاه كل العصا اللي كانت مع اعضاء فريقه اللي ماتوا، وكمان اللي مع اورال. وبعدها وهم ماشيين وفجأة وبدون سابق انذار الاذن الطويله بتاعت اورال اتحركت فجأة، وقفت في مكانها وقالت بسرعه وبخوف في حد ورا، انا سمعته. وكيم بدأ يبص وراه ودقق كويس في الممر، لكن مفيش أي حد، بس ظهر قدامه رقم غريب بيضيء في الهوا.
1709، والرقم دوت كان قدامه بيظهر بلون أزرق خافت، بس معناه مش كان واضح. وقال لها أنا مش شايف حد، بس أنت متأكدة؟ وهنا أورال الإلف كانت بتصر على كلامها وقالت أيوة، الصوت واضح، في حد بيقرب مننا. وبدأ كي إم وشه اتغير وبقت ملامحه أكثر حدية، وقال بهدوء غمضي عينيكي كده وركزي بس على السمع. وقعد على ركبته وبدأ يرمي شوية أحجار صغيرة على الأرض. البنت استغربت في الأول بس فهمت قصده وغمضت عينيها بتركيز. وقال لها أنا رميت كام حجر دلوقتي؟ قال لها وهو بيراقب تعبيرات وشها. وردت عليه البنت الإلف بسرعة وقالت له أنت رميت 3 وعلى بعد 4 خطوات كمان من مكاني. وهنا كيم بيبتسم وقال في نفسه هي عندها قدرة رسم صوتي تقدر تحدد الأصوات في المسافات. وسألها كيم طب كم واحد بيقرب من ورانا؟ وردت عليه بكل ثقة 4، وبيتحركوا بسرعة كبيرة جدا. وهنا كيم وشه بدأ يتغير وعينيه بدأت تلمع باللون الأحمر، ويقول لنفسه إن لو دول من مجموعة فضلت عايشة كاملة يبقى المعركة الجاية هتبقى صعبة جدا. وكيم بيبص لها ويقول لها تعالي ورايا بسرعة، لازم نلاقي مكان نستخبى فيه. وهم بيجروا في الممر رجليهم بتغرق في بركة مية صغيرة، ويبص كيم ناحية زاوية موجودة مظلمة وقال لها هنا استخبي ورا الحافة دي. واختبأوا هما الاتنين. بس الإلف أورال كانت مرعوبة جدا وبتتنفس بسرعة من الخوف. أما كيم فكان ماسك العصاية السحرية وجاهز لأي هجوم، وفي خطوات فعلا بتقرب. وبعدين فجأة صوت راجل صرخ وقال اقفوا مكانكم. وبيخرج كيم من مخبأه ويبص للمجموعة وقال انتوا ليه بتطردونا؟ واحد أصلع طلع قدامهم وبص لهم بنظرة وقحة وقال احنا مش عايزينك، احنا جايين علشان البنت دي. وشه اتلوى بابتسامة شريرة وبدأ يشاور ناحية أورال وقال بصوت واضح سلمنا البنت دي وسيبها لينا احنا، واحنا ممكن نسيبك تعيش. وفي اللحظة دي الراجل الغريب ده ضرب على الدرع بتاعه بكل غرور وقال له السحر بتاعك ضعيف، يعني لا سحرك ولا السهام بتاعتكو هتقدر تخترق الدرع بتاعي. وكي ام وقف متسمر في مكانه ماسك العصاية وأورال ماسك القوس. والزعيم قال له بكل سخرية بلاش تتعب نفسك، خليك عاقل، بلاش تخش في معركة انت مش هتكون قدها، انضم لينا، احنا 5 أفراد هنكون أحسن من 2، صح كده؟ وبعدين بص لباقي الرجالة وقال بصوت مقزز والبنت دي كمان نقسمها علينا، هي هتبقى مكافئتنا. وبدأت أورال ترتعش من الرعب وبدأت تبص لكي ام وهي خايفة وتقول له أنا خايفة جدا يا كي ام. وكي ام هنا بيبتدي يبص في عينيها وشاف الرعب الحقيقي جدا في نظراتها، وبدأ يبص للرجالة وحسس بكره شديد جدا ناحيتهم. وقال لنفسه حتى لو كنت هكون مرتاح معاكم مستحيل أنام وأنا محاط بمجموعة من الحيوانات زيكم. ورفع عصايته وقال بصوت عالي اختفوا قبل ما أقضي عليكم. وهنا كي ام بيبص له وهو مذهول وقال لها بدهشة ازاي انت قلتي انك ضعيفة، بس انت خلصت دلوقتي عليهم بضربتين بس. اما اورال ردت عليه بصوت خافت ووجهها كان محمر وقالت له انا كنت دايما كويسة جدا في الرماية، بس ما فكرتش ان اقدر اعمل كل ده وانا مرعوبة بالشكل ده. وهنا كيم راقب الهدوء اللي رجع للممر التاني بعد القتال، والناس اللي كانت ماشية من شوية بتهدده دلوقتي بقى عبارة عن مجرد رماد تحت قدميه. وبهدوء قال لها 2 بس من الأسهم وقدرت تقتلي 4 أشخاص، واحد منهم اخترق جسده سهم وراح طاير للهوا، ده مستواك الحقيقي. أما أورال اكتفت بهزة خفيفة من راسها وكأنها مش مصدقة نفسها. وقال لها كيم أنا اللي غلطت، كنت فاكرك مجرد فتاة مرعوبة، لكن اللي شفته النهاردة بيقول إنك غير كده تماما. وبتبتسم ليه أورال ولكن عينيها كان فيها لمعة إصرار حقيقية، وقالت له أنا وعدتك إن أساعدك ومش ناوي إن أنا أتراجع مرة تانية. وهنا كي ام وقف وبدأ ينفض الغبار اللي موجود على هدومه ويمشي في الممر اللي قدامه، وبكل هدوء كان بيراقب شاشة النظام بتاعته اللي قدامه اللي بتقول له إن المهارة رجعت من التهدئة. وهنا كي ام بيقول لأورال يلا نمشي قبل ما يظهر أي حد تاني. وأورال فعلا مشيت وراه وبدأت تسأله بصوت هادي. وهنا أورال بتسأله هل تفتكر إن في ناس غيرنا نجوا من العبيد اللي دخلوا جوه المتاهة معانا؟ ورد كي ام عليها بصوت بارد لو كان في حد ناجي فهو دلوقتي بيقاتل عشان يعيش زينا بالظبط. ورجعوا يكلموا بعض في طريقهم في المتاهة، بس المرة دي كانوا مش بس ناجين، دول كانوا عبارة عن مقاتلين حقيقيين. وبعد ما شاف كي ام جثث الرجال مرمية وكلهم سقطوا بسبب سهمين بس، لف ناحيتها وقال لها بدهشة انت اقوى بكتير مما كنت فاكر. وورا ردت عليه بصوت خافت نبرتها متوترة انا كنت خايفة جدا فحاولت اعمل اللي اقدر عليه، حتى اخر واحد فيهم اللي اتصاب بتعويذة كي ام النارية من شوية كان واعي دلوقتي وسهم مغروس فيه، بيأكد إن النهاية
كانت نهاية سريعة جدا وحاسمة، لكن الزعيم بتاعهم كان للأسف لسه ما ماتش، وكان بيئن بصوت خافت وبدأ يتحرك ببطء وهو بيحاول يستوعب ايه اللي حصل معاهم، ورفع راسه بتعب وقال لها بصوت مرتعش: أنا عايش، أنا لسه عايش. وهنا كيم وقف فوقه وبص عليه بنظرة باردة، وهنا عينيه الحمرا بدأت تلمع، وبص ليه وقال له: أنت لسه فيك الروح؟ والزعيم بص عليه برعب وسأله وهو بيرتجف: أنتوا مين؟ إزاي بتستخدموا السحر من غير ما تنطق أي تعويذة؟ وبعدها زعيم الوحوش بيبص على كي ام وأورال، وكأن عقله مش مصدق اللي بيحصل. المشهد اللي حصل قدامه عقله مش قادر يستوعبه، وقال بمرارة: اللي حصل ده ظلم. ازاي ناس زيكم يكونوا هنا موجودين في العالم بتاعنا؟ العالم ده مش عادل على الإطلاق. وهنا كي ام بدأ يسخر من كلامه ويقول له: ظلم؟ انت آخر واحد يحق ليه يتكلم عن الظلم. انت اللي اخترت تهجم علينا، انت اللي اخترت تكون وحش، فاستعد تتحمل بقى عواقب ده للنهاية. وقف لحظة بس بصله بنظرة كلها ازدراء، وبعد كده لف وشه وكمل طريقه بدون كلمة زيادة. أما أورال فجريت ورا منه تلحق بيه، وعينيها لسه فيها خوف من اللي حصل، بس كمان فيها احترام وثقة كبيرة. والاتنين مشوا في صمت وسط الممر اللي مفيهوش غير صدى صوتهم هما بس، ونار خافتة من بقايا المعركة. وكي ام ما نطقش ولا كلمة، بس كان حاسس انهم دلوقتي اقرب لفريق حقيقي، والمتاهة لسه ما وريتهمش كل شيء. يا ترى ايه اللي هيحصل لكي ام هو اورال في باقي المتاهة؟ كل ده هنشوف في الفيديو الجاي. مش تنسى تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتعليقك الحلو بيفرحني. وفي الختام سلام. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.